هل تعلم؟ القطط تستطيع إصدار أكثر من 100 صوت مختلف، من نواء وخرفشة وصرير ونغمات لا تنتهي. لكن الكلاب تمتلك فقط حوالي 10 أصوات مثل النباح والعواء والآنين. العلماء يعتقدون أن القطط طورت هذا التنوع الهائل في الأصوات للتواصل مع البشر بشكل أفضل، بينما تعتمد الكلاب أكثر على لغة الجسد. معلومة غريبة لكنها حقيقية. أي حيوان تفضل؟ اكتب في التعليقات ولا تنسى الاشتراك.